يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما الحمد لله رب العالمين صلى الله على رسوله نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن تبع وخير الشيخ محمد فقد تلا علينا بلوات الدور عن النعم ويبدأ الآية التاسعة من الستون من سورة الأحزاب يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. من الدار المؤمنين أن لا يقتدوا بمن آذوا موسى، لأن سبقت الآيات إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنوا في الدنيا والآخرة. لا تكونوا كالذين آذوا موسى، ومن قوم موسى عليه السلام من آذاه. والعلماء ذكروا بعضا من الآيات، وأيضا ذكروا قول الله عز وجل إذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين. فمما أوذي به موسى قول الله عز وجل أتتخذنا هزوا أن تذبحوا بقرة، فنسبوا إلى موسى عليه السلام الجهل والاستهزاء فيقول أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. وأيضا من ذلك قول اذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. والآيات كثيرة في هذا، وبعضهم أورد حديثا أنه أيضا آذوا موسى اتهموه بأنه بجسمه مرض أو أجرة، وذلك قد كان حييا ستيرا لا يكشف جسمه فظنوا به سوءا، فبرأه الله عز وجل مما قال من القول اتخذنا هزوا ذبحوا البقرة وضربوا الميت ببعضها فأب هذا
إلى رسله وإلى الصالحين من عباده. هذه سنة ماضية، وهذا مضى فيما تقدم من الآيات. لو موسى فبرأه الله مما قال. وأن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقسم غنائم حنين، فرجل من بني تميم قال هذه القسمة ما أريد بها وجه الله، رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبعضهم قال له اعدل، قال ويحك من يعدل إن لم أعدل. ثم قال أوذي موسى بأكثر من هذا فصبر. وذكرت أن الأذى هذا لا يستويه أحد على الإطلاق، ولو اعتزل في رأس جبل وعد، ولو دخل جحر ضب الخرب، سيلاحقه الأذى لرفع درجاته. هذا لا يستويه أحد. وكل إنسان بين قادح ومالح، بين محب ومبغض، وهذا ما يحدث حتى المخلوقات من غير الإنسان. يعني بعضهم مدح النخل قال حلوة المجتنى، حلوة المجتنى. بعضهم قال بل بعيدة المرتقى، بعيدة المرتقى. فالناس بينه وتفاعل أيضا ومتشايع. فالله عز وجل حذر المؤمنين من أن يقتدوا بما سبقهم وجه الأذى لرسول الله صلى الله عليه وسلم. وبراه الله مما قال وكان عند الله وجيها. دي من الوجاهة، قال وهي حسن القبول عند الناس، وهو وجيه عند الله سبحانه وتعالى أنه مغفور له ومستجاب الدعوة، والله راض عنه. وأصل العبارة مأخوذة من الوجه، وكان عند الله وجيها. وكثيرا ما سيدنا موسى عليه السلام مع النبي صلى الله عليه وسلم، لأن هنالك أشياء متشابهة، أشياء متشابهة. وكذلك النبي صلى الله عليه وسلم بعث وبنو إسرائيل موجودون، اليهود والنصارى، ونالهم أيضا شيء من الأذى مع علمهم بأنه رسول. هم يعلمون ذلك علم اليقين أنه رسول من عند الله عز وجل. وهم أيضا أضلوا المشركين قريش حينما سألوا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. فما زال الأذى برسول الله صلى الله عليه وسلم إلى أن انتقل إلى رفيقه، أن أوذي في نفسه وأوذي في أهله، أوذي كذلك في الله عز وجل، لأن التكذيب الرسول بما أرسل به هو أذى موجه إلى الرسول، الأنبى على ذلك أنه متهم بالكذب. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. حصل النداء أسأل لك أنا وأبو سعيد عمل كده خلاص، لأن الله سبحانه وتعالى يوجه التكليف إلى المؤمن، يا أيها الذين آمنوا، فالمخاطب المؤمن، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. والتقوى معلوم، اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. الإسلام ما منع أحدا من شيء من دواعي الفطرة على الإطلاق. ما قال له ما تاكل ولا تشرب ولا تتزوج ولا تزرع ولا تسرح رعى المال ولا تاجر، ما قال على الإطلاق، بل قال سبحانه وتعالى كلوا واشربوا ولا تسرفوا. قيد الأكل بعدم الإسراف، وذلك المعلوم ضرر. كلوا واشربوا، كلوا وارعوا أنعامكم إن في ذلك لآيات لأولي النهى. قالوا إنما البيع مثل الربا وحل الله البيع وحرم الربا فانكحوا ما طاب لكم من النساء ورأيتم ما تحرثون. أصل ما منع شيئا لكن وجهه، لأن العقل وحده ليس كافيا، اتبع العقل ضل. يعني الناس عبدوا الحجارة، عبدوا الشمس، عبدوا القمر، عبدوا الشعر اليماني، عبدوا الناس، عبدوا الملائكة. فلو كان
استعمل العقل ما فعل ذلك، فالعقل وحده ليس كافيا، فيأتي الوحي ليوجه هذا العقل. كذلك قيد السمع والبصر، ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر كل ذلك كان عنه مسؤول. الإنسان يرى يسمع يبصر لكن ما كل شيء. قيد المشي ولا تمشي في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. قيد الكلام تكلم لكن يقول لسان القول سكت. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. إصلاح بين الناس. والنبي صلى الله عليه وسلم قال رحم الله امرأ قال خيرا فغنم أو صمت فسلم. قال من كان منهم فليقل خيرا أو ليصمت. اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. القول السديد هو الحق وهو الصواب. وقال أيضا هو لا إله إلا الله وسبحان الله وكل ذكر وكل كلام يدعو إلى خير وهو قول سديد. لا تتكلم بس يتكلم كلاما سديدا. تكلم وسدد ما استطعت فإنما كلامك حي والسكوت جمال. فإن لم تجد قول سيد تقول فصدتك عن غير السداد سداد. لا يتكلم الإنسان الكلام، يقول القول السديد. إذا تيسر لك تتكلم، إذا انقاد الكلام فقله عفوا إلى ما تشتهيه من المعاني ولا تكره بيانك إن تأبى فلا إكراه في دين البيان. وقولوا قولا سديدا. قبل ما يتكلم يزن الكلام ويتخير غالب الكلام. وإن المال إلى فصيح الكلام فذلك أجمل، لأن اللغة كما هو معلوم فيها فصيح وفيها أفصح وفيها شاذ وفيها قياس. القياس محل كتب النحو والشاذ محل كتب اللغة. وفي القرآن تجد الفصيح وهي الأفصح أيضا، وليس بين ذلك الضبط انه سعه في اللغه. قال هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم. هذا يوم ينفع. قرأ نافع هذا يوم ينفع فتح اليوم. وهما لغتان فصيحتان لكن الرب افصح. لأن القاعده اذا وقع بعد الظرف فعل معرب فإعراب الظرف أفصح من بنائه. الفعل معرب هذا يوم ينفع وارفع مضارع إذا يجره والناصب بالمجاز من فتزعل. وتقال يوم بنى الظرف على ما هو عليه أيضا ذلك فصيح. وكلمة فصيحة وكلمة فصيحة وكلمة فصيحة لكن كلمة أفصح ولكن هي لغة القرآن وتمت كلمة رب. ويقول والله هذا الرجل هو فصيح لكن ليس بنحوي، ما من أهل النحو. كلم كلام يقول كلام كلاما كلاما صوابا وكلاما حقا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يغفر لكم ذنوبكم. ذكر المقابل جواب الشرط. اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يغفر لكم ذنوبكم. يعني إذا غفران الذنوب مقرون بالقول السديد ويصلح لكم أعمالهم. غفران الذنوب وإصلاحها. إذا المسألة مرتبطة بالقول، وكلما كان القول طيبا سديدا حقا عدلا أصلح الله الحال. لأن قول الإنسان يرتد إليه حتى الأسماء الجميلة.
الإنسان يدعى اسم الجميل، يعني اسم الدعاء. فالقول السديد يصلح الله به الأعمال ويغفر به الذنوب. سبحانه ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يطع الله ورسوله، والفوز العظيم اللي هو الجنة، ثواب الله عز وجل، يرضى الله عز وجل، لأنه إذا أطاع الله ورسوله كان مع الرفيق الأعلى. الله سبحانه وتعالى أنعم الله عليه من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. ودي دعوة الإنسان في كل صلاة، كل صلاة الإنسان بدعو الله أن يكون مع هؤلاء. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم، من هم؟ النبيون والصديقون والشهداء والصالحين. في أي صلاة، فرضا كانت أو نفلا، الإنسان بدعو الله عز وجل أن يكون مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. من أراد ذلك فليطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأرض على الأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. إنا عرضنا الأرض، إن عرض تخير وليس عرض إلزام، لأن الله عز وجل في سورة فصلت ثم استوى الدخان قال له الله طبعا الكرم قال أتينا طائعين، أتينا طائعين. فهنا عرض ليس عرض إلزام إنما تخيير. طيب بعضهم قالوا المثل فيها تمثيل، لكن الله سبحانه وتعالى يخاطب خلقه، وإن من شيء لا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحه. الجبال تسبح الله، يا جبال قومي معه والطير وألنا له الحديد. عبد الله بن مسعود قال الجبل يسأل الجبل هل مر بك ذاكر، هل مر بك ذاكر الله تعالى؟ فإذا قال نعم فرح. رجل قال أترونها تسمع الباطل ولا تسمع الحق؟ سمعت الباطل كيف؟ وقالوا اتخذ الرحمن ولد لقد جئتم شيئا إدا. كل الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا. وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا. وسمع ذلك، تسمع الشر تسمع الخير والشجر كل شيء، حتى المؤذن الذي يؤذن تجاوب معه كل الشجر والمدر وكل شيء يسمعه يشهد له يوم القيامة. إذا الله خاطبها سبحانه وتعالى قد أردت مع قوتها، أقوى شيء عرف الإنسان عنده جبل قوي، مع قوتها خفضت الأمام. بعض يقول لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. حتى قالوا لولا أن الله عز وجل يسر القرآن لما استطاع أحد أن يتكلم بكلامه. والناس يلقي عليك قولا ثقيلا. الإنسان في حالات إذا التزم بها يكون أقوى من الجبال وأقوى من الريح وأقوى من الماء وأقوى من النار. والشيء ما شيء إلا أن يتصدق بالصدقة فيخفيها حتى لا تعلم شماله ما صنعت به. لا يقول أنا ما سهل، يقول أنا حاجة سهلة والله ما سهل. أن الإنسان يخفي صنعته، يسكت يعمل كده الوجه لا يسكت والله ما شيء سهل أبدا. هذا تطلع ما شيء سهل. وإذا أراد أن ينشر الله عز وجل معروفه فليستر، يخفي صنائعه والله ينشرها. إن المعروف إذا أخفيته وظهر. لكن إخفاء المعروف صعب جدا. فلان بالناس أنا كنت عملت أنا كده، أنا دخلت المدرسة ولما أنا ما كان عمل كده وأنا نصحت وكذا وكذا وكذا. فصعب جدا أن يخفي الإنسان الصدقة. لكن إن أخفاها هذا الشعور صعب يكون عندئذ أقوى من الجبال. حمل الوحي القرآن في حمله يحملونه في صدورهم أنا أجيب صدور الجبال ما استطاعت. الله عز وجل على جبل خاشع ما استطاع من خشيته. تلك الله مسألة تتعلم.
فعرض الأمانة عن السماوات والجبال. الجبال لا خطاب، السماء والأرض يتخاطبان فيما بينهما. نحن لا نفقه، لكن ذلك حادث. الله عليه وسلم فأبين أن يحملها وأشفقت منه. ما هذه الأمانة؟ جاء في الأمانة كلام كثير. بعضهم قال الأمانة هي الطاعة. الله عرض ما كان له على العرض، قال سأل الله عز وجل، قال إن أحسنتم بعد لكم الثواب، أحسن لكم الثواب، وإن أسأتم لكم العقاب. اعتذرنا عن الحمد لله. ما هذه الأمانة؟ بعضهم قال الأمانة هي الطاعة، يطيع الإنسان الله عز وجل. وقيل أيضا الأمانة هي لا إله إلا الله. وقالوا الأمانة وظائف الشرع. وقالوا الأمانة الصلاة، الحج، الصيام، والغسل من الجنابة دخلوا في الأمانة. كل التكاليف دخلوا في الأمانة. وكذلك ما يؤتمن عليه الإنسان، حتى قال عن الأمور تضيع الأمانة، حتى يقال في بني فلان رجل أمين. الصلاة أمان، الصيام أمان، الحج أمان، امتثال أوامر الله كلها أمان. والأمانة والأمن والإيمان أصلها واحد، أمانة وأمن وإيمان. وكذلك ما بين الله والإنسان، حتى العهد الذي أخذه الله على بني آدم حينما أخرجهم من ظهر آدم وهم في حجم الذر، وأجاب على أنفسهم ألست بربكم؟ قالوا بلى، تلك أمانة. الجوارح أمانة، العين أمانة، السمع أمانة، اللسان أمانة. كل هذه الأشياء أمانة مؤتمنة عند الإنسان. إن أطاع الله أجر، وإن عصي الله يذل. والجبال فأبين أن يحملها. كان الأمر حملا لو وافق، لكن الأخير العرض أن تعرض الشيء على الإنسان إن شاء أمن وإن شاء طرق. فأبين أن يحملنها وأشفقن منها، وحملها الإنسان. قالوا أن لفظ الإنسان في القرآن كثيرا ما يرد ويراد به الكافر. يقول إذا مت لسوف أخرج حيا، إذا مت لسوف أخرج حيا. إذا أن الإنسان أعرض ونأى بجانبه. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. ولفظ الإنسان هنا حمل الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. وهنا في عموم وخصوص. الظلوم الجهول، الظالم هو الذي يعتدي على غير حقه ويضيع الحدود، والجهول هو الذي لا يعلم عاقبة ما فعل. ما عرف العاقبة، يفعل الشيء لكن لا يدري ما عاقبة هذا الشيء. وقالوا هنا ظلوم جهول موجه على الكافر، لأنه هو الذي يضيع الأمان، هو الذي يضيع الأمان. أما المؤمن وصف كأنه مؤمن، الله سبحانه وتعالى وعد عباده المؤمنين بالمغفرة وبقبول أعمالهم. أما الظلوم الجهول هو ليس المؤمن. أما المؤمن يعلم عاقبة ما يفعل، عاقبة الصلاة، الصيام، الحج، الجهاد، الدعوة، الصبر، الإنفاق، ويعرف كذلك في المقابل عاقبة المعصية. أما يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون.
ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على الناس وكان الله غفورا رحيما. هنا اللام متعلقة بقوله تعالى إن عرضنا الأمانة، وقال هي لام التعليم. من الذي يعذب؟ واضح خلاص في الآيات، المنافق والمنافقين والمنافقات. وقدم النفاق على الشرك لأن المنافق هو أخطر من المشرك. لماذا؟ لأنه يعيش مع المسلمين ويظهر الكفر ويظهر الإيمان. لا عداوة واضحة، لا عداوة غير واضحة. لذلك الله عز وجل إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله واخذوا بالله فأولئك مع المؤمنين وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما. هنا ذكر سورة الأحزاب يذكر فيها الرجال والنساء من المسلمين والمسلمات من المشركين والمشركات. مع أنه إذا ذكر المشركين تدخل المشركات، ذكر المنافقين تدخل المنافقين يدخلن أيضا، هذا على التغليب. لكن في هذه السورة فصلت، والأذى توجه إلى النبي صلى الله عليه وسلم من الرجال والنساء معه. حتى جميل هذه تهج النبي صلى الله عليه وسلم قال لك مذمما معروفا الشرع. النبي صلى الله عليه وسلم قال أبى الله، الحديث أبى الله أن يسمى لأنه قال يقولون مذمما وأنا محمد. خلاص كلامه أنت لما تجي تسمي إنسان بغير اسمه تقول تلبس والسب، هذا لا يصل وما يسمع أصلا. قال يقولون مذمما وأنا محمد. فالأذى يتوجه الإنسان بالاثنين معه، ثم في مسلم كافر وكافر أيضا، منافق ومنافق، مشرك ومشرك. والتقسيم أصل المشرك هو الذي عبد مع الله غيره، لأنه الكفر كالبشامة، داخل الكفر ملل. وهذا تحتاج شيء من التفصيل، لأن العلماء قالوا هل الكفر ملة واحدة أم ملل مختلفة؟ المالكية والشافعية قالوا الكفر ملل ما ملة واحدة. ما هو دليلكم؟ القول تعالى إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصالحين، والعطف بالواو يفيد المغايرة. الحنابلة والأحناف قال الكفر ملة واحدة. ما هو دليلكم؟ قوله تعالى فماذا بعد الحق إلا الضلال لكم دينكم ولي دين. وفي الحقيقة الآن لا في خلاف، لأنه متفقون على أن كلمة الكفر تشمل هؤلاء، لكن الكفر ملل، ومعرفة هذا مهم للتعامل معه. يعني الإنسان إذا هو لم يؤمن بما وصل به النبي صلى الله عليه وسلم ولكنه يتبع كتابا من الكتب هذا يسمى كتابي، كافر لكن هذا الكتاب. لكن الله عز وجل قال الذين قالوا إن الله هو المسلم والمسلم، وده التعامل معهم مشروع، بس يأكل أكلهم ويتزوج منهم وسوق المائدة كانوا وصل سوق المائدة. ده التعامل غير ليس كالمشرك. المشرك لا يجوز أن يتزوج إنسان مشرك أصلا، لكن زوج كتابي. فهنا في تفصيل في الله. والكافر إذا عبد مع الله غيره يسمى مشركا، وإذا أضمر الكفر وأظهر الإيمان يسمى منافقا. وهو ملل، لأن التعامل مع المنافق ليس كالتعامل مع المشرك، وليس كالتعامل كذلك مع الكتاب. وحتى الكتاب داخل الكتاب أيضا من ملل مختلفة. ملل مختلفة بعضهم يقتل بعضهم بعضا بسبب والتعامل مع غير المؤمن لا بد من معرفة إلى أي فئة ينتمي، إلى أي ملة ينتمي. الخلاف بين هؤلاء الأئمة لأن الكفر ملة أو ملل ينحصر في مسألة واحدة فقط، اللي هو في حال التوريث. أما الحكم بأن الكفر جميع الكفار من الواحد أو من المختلف، لكن المسألة تنحصر في الميراث. أنهم أبوا النسوء اليهود من النصارى، من قال هم ملل
الرسول قال لا توارث بين أهل ملتين، ومن جعلهم ملة واحدة وليس اليهود من النصارى ما عندهم شيء. لكن المهم كون كل يشمل لفظ الكفر الناس بتقول على هذا. واصلا اصل الكفر كل انسان معروف يعني برضه واضحات من الواضحات، كل انسان يولد مؤمنا بالله عز وجل، يولد على الفطره، فطره الاسلام يولد عليها، لذلك يسمى كافر لان الكفر ضارب، كفر ستر شيئا كان وجود الاصل. فهنا يعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات، ويتوب الله على المؤمنين. انسان حمل الامانه، من اداها وحفظها الله يتوب عليه. ومن رحمه الله عز وجل قال قدم التوبه على غفران الذنوب، قدم في سوره غافر الذنب وقابل التوب عقاب، قدم الغفران على قبول التوبه، وقدم التوبه ثم تاب الله عليهم ليتوبوا، وهو باب التوبه مفتوح. لكن الانسان احيانا يعين الشيطان على اخيه. الانسان فعل المعصيه وتاب واناب، بس يقول فلان ده ما كان زمان كان بشر، فلان ده زمان كان بسري، فلان ده زمان كان كذا وكذا، خلاص هو تاب وقبل الله توبته، من يدرينا لعله هو من اهل الجنه. باب التوبه مفتوح ما دام الروح في البدن. الانسان يبادر بالتوبه لانها مشروعه، وتوبوا الى الله جميعا ايها المؤمنون لعلكم هنا حمل الامانه من اداها تاب الله سبحانه وتعالى عليه وغفر له، ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. يعني الله غفور رحيم كان ولا يزال، والله غفور رحيم قبل ان يخلق الخلق، هو غفور رحيم من اسمائه الغفور الرحيم. الانسان اذا وقع كل هم كل من ادم خطاء وخير الخطائين التواب. التائب من الذنب كمن لا ذنب له. قال الانسان يوم القيامه الله سبحانه وتعالى ينشر له ما اقترف بالاعزاب ويقر بها، فيبدله الله حسنات، ربنا يبدل حسنات، فيقول يا ربي